الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. غنبداو من النهاية باش نرجعوا للفقرات ديال البرنامج ديال مهرجان دار العسل. اليوم بفضل الله تم اختتام فعاليات مهرجان دار العسل في نسخته الثانية وبسلام، والأمور دازت كلها مزيان. الساكنة الحمد لله فرحانة، والنظام داروه الناس لراسهم. بطبيعة الحال كان الحضور ديال الدرك الملكي، ديال القوات المساعدة، ديال السلطات المحلية، ولكن الفضل كل شيء ديال يعني النظام كان على مستوى. هو كيرجع للساكنة برجالها ونسائها وشبابها اللي ساهموا وتطوعوا باش هذه المسائل ترجع. فعالية المهرجان بدات بالامس يعني الافتتاح الرسمي للمهرجان اللي شرف عليه السيد الكاتب العام نيابة عن السيد العامل، وكذلك بحضور سفير جمهورية بوروندي اللي عندنا معهم شراكة كجماعة مع جماعة من بوروندي، وهي ضيفة شرف هذه السنة. وحنا على خطوات صاحب جلالة الملك محمد السادس نصره الله في التعامل مع إخواننا الأفارقة. وهذه النسخة تنظمات في وسط أفراح الاحتفال بالذكرى 24 تربع صاحب الجلالة على عرش أسلافه المنعمين. وبهذه المناسبة كنقدموا له التهاني والولاء والإخلاص. ومجموعة من الفعاليات اللي عرفتها هذه النسخة، منها يعني لقاءات مع بين تعاونيات نسائية اللي يعني شاركت بفعالية، وكنتمناو انها الدعم لانها كتعيش في واحد الظروف صعبة وكتعمل في صمت وبوسائل ضعيفة جدا. وكذلك عرف اليوم لقاء مع الجالية المقيمة بالخارج اللي كانت مناقشة يعني ذات مستوى جد عالي، كيتمحور حول كيفية تطوير العمل والدعم ديالهم للأسر ديالهم والمناطق ديالهم، كيف سيتم مؤسسته في إطار جمعيات لكي يعني يكون الدعم عنده وقع أكبر، سواء فيما يتعلق بخلق يعني فرص للشغل أو استثمارات أو كذلك دعم الأسر المعوزة. وكذلك كان حضور كبير ديال فنانين كبار، وكان حضور ديال يعني فنانين مثل حسين مراكشي، عائشة الشنويت، عبد التازيكي، خالد الوعباني، حسن زكي، عبد اللطيف السؤال، حسين أصبر، وواحد المجموعة ديال الفرق الموسيقية اللي كتنتمي لمنطقة الأطلس الكبير برمته، وكذلك في لسان الهوارة. خلال فعالية المهرجان تم تكريم واحد المجموعة ديال الناس اللي ساهموا في التنمية وفي التعليم. كرمنا المتقاعدين، كرمنا الموظفين ديال الصحة، موظفين ديال الجماعة، رجال الدرك، رجال السلطة، رجال القوات المساعدة. وكذلك كان واحد الحفل بهيج اللي هو يعني توزيع الجوائز على الفرق الفائزة في دوري عيد الأضحى اللي نظمته جمعية تابونت، واللي كتكرم فيه يعني الفئات الصغرى وكذلك الكبار. وكانت واحد البهجة ذكرتنا بقطر 2022 وذاك التحدي اللي رفعوه الشباب ديال المغرب يعني ابناء الجاليه والمواطنين المقيمين في المغرب. وهذا الشيء سمح باش يعني يكون التلاحم والترابط، واللي كما قال سيدنا لابد من حسن النيه ونعملوا بجديه باش ننجحوا هذا التظاهره، هذا يعني التنميه في البلاد ديالنا، وننجحوا الرياضه وننجحوا جميع القطاعات ديال سواء اقتصاديه او رياضيه او يعني القطاعات الاخرى.
الحمد لله انه كان صدى كبير وكان تجاوب كبير من الساكنه ومن جميع يعني الحضور الكريم، وكان حضور وازن من رؤساء جماعات سلال الاقليم ديال تارودان، ولا من اكادير ولا من شيشاوا ولا من الصويره، ولا عن مجموعه ديال الرؤساء والمنتخبون اللي حضروا كنشكروهم بهذه المناسبه. وكذلك كنشكروا الصحافه اللي طوعت معنا وكافحت معنا وحضرت معنا يعني بكثافه وبتضحيه. كنشكروهم وكنطلبوا منهم المعذره اذا كان شي تقصير من اي قبيل، وكنطلبوا يعني الناس يعذرونا اذا كان شي تقصير، سواء الفنانين سواء الناس ديال الاعلام او الناس اللي اشتغلوا معنا في الصوتيات وفي جميع يعني الناس اللي ساهموا في انجاح النسخه الثانيه من مهرجان دار العسل اللي كان دار تحت شعار شجره الاركانه، يعني في مواجهه التغيرات المناخيه. احنا بغينا نعبروا فيه بان هذه نحافظوا على اخر حزام اللي هو ضد التصحر اللي هي شجره الاركانه، وفي نفس الوقت بغينا باش اركانه تبان ليس فقط كشجره ولكن كموقع جغرافي اللي متميز، اللي عنده مكانته في وسط المغرب، واللي كيربط بين المغرب شمال المغرب وجنوبه، واللي نتمنوا ان شاء الله باش المشاريع التنمويه تشمل هذه المنطقه العزيزه. والصحافه الحمد لله انها سلطت يعني الضوء على جماعتنا وعلى منطقتنا، وكنتمنوا ان شاء الله التوفيق للجميع، وشكرا والسلام عليكم.